عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم غير جديد. اليوم راح نجيكم بجولة خفيفه، الجولة هذه اللي راح تهمكم بزاف، وهي الجولة اللي راح نديروها لكم كامل ب les tables basses. les tables basses هذو اللي راح يكونوا خصيصا تخفيضات من اليوم وروح كما يقولوا حتى لشهر رمضان، راه فيها تخفيضات مهمة للعائلة الكبيرة. Bon نبدا لكم بضرب لمحه خفيفة على les tables ومن بعد نعطيكم les références والسومه. Bon كيما شفتوا دوكا هادو les tables basses اللي رانا دايرينهم لكم اليوم خصيصا لكم للعائلة كما قلت لكم الكبيرة. اليوم راح نجيكم بهذا les tables. نبدا لكم بالطابله الاولى، الطابله اللي كامل اللي راكم تشوفوا فيهم مخدومين ب le hêtre massif. ال hêtre حاجة شابه، حاجة bien finie وحاجه solide. هذه la table نبدا لكم بالطابله الاولى، table 14. هذه table 14 référence تاعها 14، السومه تاعها راهي 26 2,600,000. الطابله هذه من قبل كانت بسومه واليوم راهي هبطت السومه ولات ب2,600,000. حاجة ما شاء الله فيها deux tiroirs. هنايا طابله جديدة حاجة ما شاء الله فيها deux tiroirs، وعندكم هنايا double bas يقول فيها bas تحتها تخبي فيها صوالح المراة مع les pieds تجي عالية، تجي شابه بزاف، وفيها قاعدة زجاجيه من الفوق. طابله اللي bien finie bien finie. نزيدو نولو deuxième table، ال table هذه اللي 07، table 07 toujours بها بولادها، طابله بها بولادها راهي 26 ب2,600,000. هذه الطابله اللي سميناها الايفون، حاجة ما شاء الله la finition والثقل واللوح، حاجة اللي مخدومة bien finie ب2,600,000. و toujours كي توصلوا لعندنا المحلات اثاث ثقة راح نزيدو نديرو لكم كما يقول لك نحو لكم هذاك الدينار الرمزي مهديه من مؤسسة اثاث الثقة. دوكا نروحوا للطابله ال troisième. هذه الطابله هذه اللي وسمها référence تاعها 35، table 35 السعر تاعها toujours كما قلنا لكم 26. اليوم رانا دايرين فيهم كامل تخفيض. الطابله هذه كانت دير 32 راهي 26. فيها toujours هنايا tiroir اللي المراة تخبي فيه صوالح، وعندك هنايا bas تخبي فيه ثاني تحط فيه الدوزان، وقاعدة زجاجيه la finition تاعها كما قلت لكم، والخشب تاعو بالخشب الزان او كما يقولوا le bois hêtre. Table هذه table quatrième هذه اللي table 9 09 بها بولادها ovale ولا rond، استغفر الله يا ربي. هذه la table ronde بها بولادها، راك تشوفوا عندها ثلاثة ولادها les petites tables هذوما. السعر تاعها راهي 3 ملايين، كدير 36 راهي ب 3 ملايين. عندنا ثاني table اللي مخدومة بال faux marbre، faux marbre راني نقول لكم بلي faux marbre ماشي بال marbre، بال faux marbre مخدومة بال hêtre، السعر تاعها 3 ملايين. Table numéro 41، تقدر اي واحد كما يقول لك من المتصلين يقولوا السلام عليكم table numéro 41 ابعث لي وحده نبعثوها لك، ما كاش مشكل نوصلوها لك كما يقول لك في اقرب الاجل تكون عندك في المنزل، ولا روحوا لعندنا للحانوت عندكم واش راح تشوفوا، راه عندنا بالك plus de 30 موديل. نروحوا للبابور، هذه الطابله هذه 19 راهي 25 بعد ما كانت دير 3 مليون راهي 25. طابله ما شاء الله bien finie، la finition toujours وال décor toujours. حنا نوقفوا هنا في محلات اثاث الثقة. نروحوا ل table Y فيها deux modèles، فيها ال marron وفيها ال blanc تاعها. Table 04، table 04 ب2,400,000 بعد ما كان دير 32 راهي ب2,400,000. طابله toujours ف le hêtre ما شاء الله اللي يحبوا اللون الابيض. نروحوا دوكا للطابله هذه، الطابله هذه اللي كما يقولوا table فخم بزاف، فخمة بزاف، حاجة ما شاء الله، حاجة bien finie. الطابله هذه اللي table 39. بها بولادها راهي 26، toujours la finition والديكور، وعندها قاعدة زجاجيه. راكم تشوفوا les tables هادوما راهم بسعر كما يقول لك مغري مغري، toujours للعائلة الكبيرة والمتابعين الاوفياء لمحلات اثاث الثقه. عندنا هنايا طابله بربعه ولادها، طابله بربعه ولادها اللي كانت دير 38 راهي ب 33، راهي ب 33، هبطت ب 5000 دينار بها بولادها. حاجة كما يقولوا ما شاء الله، شو la finition تاعها، الديكور تاعها كما راح تشوفوا في la table لهنايا. صور لي تشوف لهنا، كما راح تشوفوا هنا في la table راح تشوفوا في ولادها. حاجة اللي كما يقولوا ال pieds تاعها style pied gazelle، pied gazelle. شوف la finition تاع les pieds تاعها toujours في le hêtre. نروحوا دوكا للطابله إكراك، هذه درنا واحدة منها. عندنا طابله إكراك، table إكراك في ال marron 04، table 04 ب2 ملايين و400، toujours ب2 ملايين و400. هاي la finition، حاجة ما شاء الله، قاعدة زجاجيه من فوق، حاجة solide، حاجة كيما نقول لك solide. عندك قاعدة من تحتها باللوح. عندنا ال ovale هذه اللي كانت دير 36 راهي ب 28، table 17 ovale. حنا كي نقولوا ovale شبه تاعها للحبه تاع البيض. هاي ليك toujours حاجة solide bien finie، la finition والثقل، حاجة ثقيلة ثقيلة ما شاء الله، حاجة اللي تهم المراة الجزائرية. هاي la finition كامل باللوح كامل بال bois. عندنا ال table soleil هذه اللي شابه، table soleil هذه واسمها table soleil. عندها هنا l'insigne تاع ال soleil تاع شميسه ف le hêtre massif toujours، وراهي ب l'agrément هذه، ماشي يكون على بالكم راهي ب l'agrément. تحب تجي تصور لهم l'agrément. طابله هذه اللي كانت ديال 32 راهي 26. هذه درنا وحده دركا نولي الطابله هذه. الطابله هذه اللي درنا اللي راهي ب 28، حاجة ما شاء الله، كان ديال 34 راهي ب 28. حاجة في الثقيل، حاجة في الخشين، كامل بال bois hêtre massif premier choix، دراهمك في جيبك. حاجة اللي تهم المراة الجزائرية. قلنا لكم هذا spécial رمضان، احنا خممنا على القعدة، نعرفوا باللي القعدة الجزائرية مع الحاجة والبوقالات والحكايات انا نعرفوها. اليوم رانا درنا لكم هذو les tables spécial. نروحوا للطابله ovale بها بوليدها، double table، double table هذه table 05 راهي ب 25، بعد ما كان دي 32 راهي ب 25. السعر معقول معقول جدا. اتصل برك في محلات اثاث ثقه، راهي كل حاجة راهي كما يقول لك متوفرة، وراه كاين جديد وراه كاين تخفيضات تخفيضات. حنا كما كنا كما نظن نقول لكم كل week-end رانا هنا باش نديرو لكم هذا ال live spécial ليكم. اتصل يوصل عندك حتى الباب المنزل. زيد la table هذه حاجة لي bien finie ما شاء الله. table 11 راهي ب 25، table 11 راهي ب 25، toujours قاعدة زجاجيه من فوق bien solide و double bas، حاجة في الثقيل، حاجة ثقيلة ما شاء الله. نولي ال table carrée، كاين بزاف اللي يحبوا les tables table carrée. table carrée هذه مخدومة كامل en bois hêtre. table 40 référence 40 راهي ب2 ملايين و800، بعد ما كان 34 هبطت ب 6000 دينار. هذه toujours اسعار مغرية من محلات اثاث الثقه. نولي لل dernière table، هذو les dernières tables، table 11 هذه 25، والطابله هذه اللي محبوبه عندي client تاعنا table 31. في الاخر خوتي واش راح نقول لكم، اتصلوا بينا، abonnez معانا، كثروا لنا les j'aime. حنا رانا هنايا غير باش ما نخدموكم. المحل تاعنا toujours في ولاية تيبازا، juste في القليعه امام laboratoire او مخبر تحاليل الدم. واش راح نقول لكم، نتوما اتصلوا بينا وحنا toujours رانا هنا باش نوقفوا معاكم باش نفرحوكم. وفي الاخير واش راح نقول لكم، اخر الكلام سلام.